تاخدوا ايه معاكم في المتحف، تعملوا ايه في المتحف، ايه الحاجات اللي المفروض تاخدوا بالكم منها، ازاي تعملوا اللوح بتاعتكم كامله، ازاي تاخدوا امتياز في الماده. ان شاء الله كل ده نعرفه سوا النهارده في الفيديو ده. صباح الخير او مساء الخير حسب تسمعوني امتى. النهارده من اهم الفيديوهات اللي ان شاء الله هتفرق معاكم الترم ده كله بقى، وهنبدا مع بعض سلسله حلوه كده بتاعت متاحف ان شاء الله يا رب تستفادوا منها. هقول لكم كل حاجه عشان ما تغلطوش فيها، عشان ما تقعوش فيها، عشان هتوفر عليكم وقت كتير جدا وهتفتكروا كلامي فيما بعد. حاجات انا غلطت فيها ودفعتي كلها غلطوا فيها، فهحاول على قد ما اقدر اديكم الخلاصه علشان ما تغلطوش في الغلطات اللي احنا غلطنا فيها. اول حاجه تاخدوها معاكم في المتحف، حاولوا على قد ما تقدروا تاخدوا معاكم حاجه طريه، حاجه مخده، الحاجات اللي هي بتبقى بتتركب على الكتف لما بناخدها معانا في السفر. اي حاجه مخده صغيره بس. ليه؟ لان احنا طول الوقت في المتاحف بنروح نقعد على الارض في التلج اللي احنا فيه ده اصلا. عظمكم هيوجعكم يعني اسأل مجرب. فحاولوا تاخدوا حاجة يعني تفصل بان انتوا تقعدوا على الارض، او يعني انا كنت اصلا قبل ما يعني للاسف ما خدتش معايا المخده دي، بس كنت بعمل ايه؟ عارفين الارت باج؟ انا كنت باخد معايا الارت باج احط فيها الادوات بتاعتي، الحاجات اللي انا هاخدها اللي احنا هنقول عليها ان شاء الله، وكنت بحطها على الارض واقعد عليها او افرشها على الارض ونقعد كلنا عليها، اصلا كانت كبيره. فكانت يعني بتهون عليا الموضوع شويتين 3 4 كمان. او السيروتكس اللي هي اللي احنا بنرسم عليها، اللي هي بتبقى السناده بتاعت السكتشات. تاني حاجه وهي طبعا اقلام الرصاص، دي حاجه منطقيه جدا. فخدوا قلمين 3 رصاص، مش تحتاجوا اكتر من كده. اتش بي و2 بي او بي او فوق، يعني 2 بي او بي او و4 بي، 3 اقلام. تمام كده. الورق، انواع الورق بتختلف. بتمنى ان انا اكون منزله الفيديو ده في وقته. ما تشتروش الورق او ما تشتروش سكتشات الا لما اعمل لكم الفيديو الجاي، لان انا هقول لكم فيه الخامات كلها بالحاجات اللي انتوا تعملوها، بس هقول لكم برده باختصار عشان عايزه اوريكم بس الورق. فهقول لكم بس باختصار ان انتوا لما بتيجوا تجيبوا الورق بتاعكم هاتوا احنا لما بنروح المتحف بنرسم التحفه الفنيه اللي قدامنا، ايا كان هي في متحف اسلامي قبطي مصري، بنرسمها يعني سكتش اوتلاين، ولما بنروح بنبدا نعملها، لان بيبقى صعب قوي ان انتوا تقعدوا ترسموا وتلونوا. وفي الاول ممكن تعملوا سكتش 2، بعد كده الموضوع بيبقى صعب لان هي بتبقى عدد لوح كتيره. فانا كنت تقعدوا المتحف ده، يعني انا كنت بروح 3 ايام متحف في الاسبوع وما كنتش بلحق، يعني هم كانوا بيودونا يوم واحد وانا كنت بروح اكتر من يوم، كنت بروح 3 ايام انا واصحابي. فما كناش برضو بنلحق. فكده كده هتحتاجوا السكتش او ورق، فتجنبوا السكتش اصلا عشان دلوقتي بقى غالي. وان شاء الله من ضمن السلسله دي في فيديو هينزل، انا قلت اجله شويه لان يعني حاسه ان انتوا طلبتوا مني موضوع المتاحف ده كتير قوي، فان شاء الله ممكن ينزل ولا انزل لكم ازاي تستخدموا اصلا الماتيريال. بس انا متهيالي ان انا الاهم ان انتوا تعرفوا توفروا ازاي. هو الفيديو عن ازاي توفروا في مشاريع الكليه بقى عامه، سواء في متاحف الترم ده او عامه بقى في اي حد داخل فنون تطبيقيه او كليات فنون. فقولوا لي بس انزل انهي فيديو. فالمهم ان انتوا الورق ده هاتوا اي ورق، ما تستغلوش في الورق ولا 100 جرام ولا مش عارفه ايه. لو تقدروا تجيبوا ورق 30 جرام هاتوا، يعني هاتوا ورق عادي جدا، عشان انتوا كده كده هترسموا الرسمه دي وتكلكوها في البيت على ورق 300 جرام. وهنعرف ان شاء الله في الفيديو الجاي ليه 300 جرام وانواع الورق والوان الورق وكل حاجه. حلو كده. فانتوا كل اللي مطالب منكم تروحوا بيه المتحف هو الاقلام الرصاص والورق بس، سواء ورق سكتشات متقطع، عايزين تعملوه على ورق مش عارفه ايه فور هينفع ولا لا بصراحه. انا جربت الاي 4 بس انا كانت مشكلتي في المساحات. لازم لما تيجوا تعملوا السكتش كمساحه كامله ربع مثلا، لو عملتوها اي 4 هتبقى صغيره بالنسبه للربع. فالاحسن عشان ما تقعدوش تلبخوا نفسكم، يعني هاتوا فرخ كامل وقطعوه، وهقول لكم بالظبط تعملوا ايه يعني ان شاء الله في الفيديو الجاي. تالت حاجه بقى الالوان. في ناس بتاخد معاها الالوان وفي ناس ما بتاخدش معاها الالوان. انا بالنسبه لي كنت باخدها، مع اني ما عملتش الوان في متحف غير مره، بس كنت لازم اخدها. فكنت ايه الاساس اللي انتوا تاخدوها وايه اللون او الالوان اللي انتوا بتستخدموها اكتر حاجه؟ هي الوان الجواش، بس مش جواش تالنز. لان انا اول اتعرضت لحاجه متخلفه قوي ان انا كنت عايزه ارسم، كنت جايبه علبه الوان تالنز دلوقتي اللي انا اعتقد هتبقى ب 2000 3000 جنيه دلوقتي، كنت جايباها برقم برضو، كنت جايباها ب 500 600 جنيه.
كانت علبه الوان 24 لون، كنت عايزه استخدمها في المتاحف. بس اصلا كده كده عشان تعرفوا تستخدموا الوان جواش عاديه في المتاحف هتحتاجوا ان انتوا تطربوها، لان الالوان في المتاحف ترابيه، وانتوا علشان تعرفوا تظبطوا الالوان بالظبط وتجيبوها بالظبط وتعرفوا تعملوا اللوحه فعلا زي ما هم عايزين. هم بيبقوا عايزين الملمس بتاعها باين، لو هي خشب تبقى باينه، لو هي سيراميك تبقى باينه، بيبقوا عايزين الملمس بالظبط. فعشان تبينوها هتقعدوا تضيفوا فيها ابيض واسود كتير، فما كانش ليها لازمه وسعرها غالي. بستخدم ايه؟ بستخدم الوان بوستر. الوان البوستر دي اصلا بتبقى الوان ترابيه، تلاقوا الالوان اصلا كلها عباره عن اكنها رمادي ومحطوط عليها اللون ترابيه كده، تحس ان هي متطربه. كده كده احنا يعني لما بنيجي نعمل اللوحه بتبقى الالوان زاهيه شويه، لان احنا بنعتبر ان مثلا هي اتعمل لها ترميم، فهي زمان اصلا كانت زاهيه، بس مع عوامل التعريه والحاجات دي كلها العوامل الجويه خلتها ترابيه. بس يعني ايا كان حاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا تستخدموا الالوان دي، اصلا كده كده هتسهل عليكم كتير قوي، لان درجات الالوان بتاعتها اصلا موجوده في المتحف. يعني انتوا هتلاقوا في درجات الوان هي اصلا موجوده في الباليتا، فمش هتبقوا ملزمين ان انتوا تكونوها تاني. ولو عرفتوا تلونوا في المتحف يعني هتلخصوا على نفسكم كتير قوي، وعشان الوقت وعشان كل حاجه. يعني حاولوا، بس لو ما عرفتوش ما تأزموش نفسكم. يعني على الاقل لو انتوا هتعملوا تكوينات لالوان، مثلا في لون مش عارفينه او مش عارفين تجيبوه، استغلوا ده مع الباشمهندسين او الدكاتره اللي معاكم، اسالوهم ان هم زي تخلطوا الالوان على بعض، تبقى سيان مش عارفه بدرجه اللون دي 4/2، مش حسب اللون، هم بيقولوا لكم درجه اللون دي بالظبط، لان هم بيبقوا متدربين على ده. حطوا نسب الوان على بعض هيجي لكم الدرجه دي. وانا ان شاء الله هتلاقوا اللينك بتاع الجروب بتاعي تحت، هنزل لكم عليه درجات الالوان ازاي تخلطوهم على بعض. احاول اجيب لكم درجات الالوان بالظبط، يعني احاول. فهتلاقوا في داتا كتير قوي على الجروب نازله النهارده ان شاء الله، ان شاء الله يا رب بعد الفيديو. فحاول انزلها لكم يعني تساعدكم شويه. والفيديو بتاع ازاي تعملوا اللوح بتاعت متاحف اصلا، والماتيريال اللي تستخدموها الحاجات دي هنزل لكم فيها مواقع وحاجات 3D اصلا، لو انتوا قاعدين في البيت تعرفوا تشوفوا الحاجه او تشوفوا التمثال او تشوفوا التحفه الفنيه زي ما انتوا عايزينها، بالزوايا اللي انتوا عايزينها، بالدرجات الالوان، بكل حاجه. هنزلها لكم يعني ان شاء الله يعني هتفرق معاكم جدا. يا ريتني كان الموضوع ده على ايامي. رابع حاجه ودي مهمه يعني جدا، مع ان انا ما كنتش عارفه ان هي مهمه، الكلك. انتوا كده كده هتضطروا تكلكوا الحاجه في مثلا اللوحه الخشب مثلا، او حته السيراميك. بالذات انا بتكلم في المتحف الاسلامي لانه اكتر متحف هتلاقوا فيه حاجات تماثل او باترن، لان هناك المتحف الاسلامي طبعا ما كانش فيه رسومات بورتريه، كان نادر قوي، كان كله زخارف وكتابات وسيراميك وكانوا مبدعين في كده بصراحه. يعني الزهور كانوا بيستخدموا الزهور والحاجات دي كلها، فهتلاقوا ان كلها مثلا بلاطه وبلاطه، فالبلاطه اليمين شبه البلاطه الشمال، هي اصلا هي عباره عن باترن او رسمه. فبدل ما انتوا تقعدوا ترسموها تاني، فكانت حاجه بتسهل على الناس كلها. وانا اكتشفتها متاخر ان انا كنت مثلا بعمل لوحه خشب، كانت اليمين كله هو الشمال هو، فبدل ما كنت ارسمه هو قعدت فيه اكتر من 6 ساعات بعمل في اوت لاين بس، رحت جاي وكنت ممكن اجيب الكلك واحطه هنا واروح نقله الكلك هنا، اروح نقلها على الناحيه التانية وهتطلع هي عادي كده، وتطلع حلوه وتحفه وكل حاجه، وهي هتطلع احسن من اللي انا كنت عاملاها اصلا. فاهمين؟ فهتفرق معاكم جدا. فهخلي فيه كلك دايما في شنطتكم، حتى لو مش هتستخدموه في ان انتوا تنقلوا الرسمه اللي انتوا راسمينها من حته لحته، ان يعني من جانب لجانب، لو في باترن هتنقلوها كده كده في الربع، الورق الربع اصلا او الفرخ يعني، علشان تبداوا تعملوا لها تظللوها، او تبداوا تعملوها حسب الماتيريال اللي تستخدموها بقى، جواش، بوستر، سوفت باستل، ايا كان هتستخدموا ايه يعني. خامس حاجه وهي الاي دي بتاعكم ما تنسوهوش، لان انا حصل بلاوي سودا بسبب موضوع الاي دي ده اصلا، وناس بتتهزق وناس بتتقطع لها سكتشات وكده عشان نسيوا الاي دي. انا كان بيتحدد لي الاي دي ده بيبقى اللي بيبقى مكتوب عليه اسمكم ومش عارفه ايه. فانتوا هاتوا الاي دي ده، خليه معاكم علشان دايما لازم تدخلوا الكليه المتحف بيه، وتدخلوا ببلاش، وبتبقوا معروف ان انتوا كده كده نازلين متاحف، ما حدش ينسى الاي دي ده عشان ملوش لازمه يعني انه ينساه. وحاجه كمان لازم تاخدوا بالكم منها، ان لو انا كنت بقعد اقول لكم الغياب اهم من المشاريع في مواد مثلا، لا، هو في المتاحف الغياب اهم، يعني اضربه في 10 اضعاف. ليه؟ لان انتوا اولا ما عندكوش الوقت ان انتوا تقعدوا كل يوم 6 أو 5 ساعات في اليوم كامل في متحف كل يوم. انتوا استغلوا الوقت ده على قد ما تقدروا، فهتعرفوا تطلعوا سكتشات، فهتعرفوا لما تروحوا تعرفوا تلونوا. لكن انتوا هتستتقلوا، هتكوموا عليكم مشاريع، ومشكله متاحف ان اللوحه لوحه،
يعني اللوحه اللي انتوا بترسموها التحفه دي بتبقى بتفاصيل. يعني انا كنت في متاحف يقعدوا يصوتوا مني ويقعدوا يهزقوني ان انا ازاي بختار اصعب الحاجات اللي فيها تفاصيل كتير وفيها مثلا ملمس ازاز، وانا ما كنتش بعرف ارسم وكلها خزف وبتاع، بس انا كنت ببقى مستمتعه. فلو كنت راكمت عليا لوح ما كنتش عارفه اعمل كده. فمع ان انا يعني ما سلمتش في الاخر، هقول لكم برضو هحاول جالي سؤال كتير قوي، هو كم ولا الجوده احلى وبتاع. هحاول لو عايزين نعمل لكم الفيديو ده قولوا لي في الكومنتات، هحاول الخص لكم التجربه بتاعتي دي لان انا جربت ده وجربت ده. فحاولوا ان انتوا ما يعني ايه تستغلوا الوقت بتاع المتاحف ده، صدقوني يعني هيفرق معاكم جدا. لان انتوا لو كومتوا يعني سواء ان انتوا هتكسلوا او انتوا مش هتلحقوا اصلا ترسموا تاني للاسف يعني. فلا حاولوا ان انتوا تروحوا المتاحف دي كل اسبوع في ميعادها وما تغيبوش، هيفرق معاكم جدا. اللي ما كانوش بيغيبوا كانوا بينجحوا وبيجيبوا امتياز حتى لو لوحهم مش حلو. حاجه ما يعني مش عارفه هي يعني تنفع وما تنفعش، بس هي كانت معايا بتنفع. ما اعرفش انت معاكم هتنفع ولا لا. انا كنت لازم في المتاحف اجيب اكل معايا. اولا في المتاحف مش دايما بنعرف في طبعا بيبقى في بريك في النص، بس المتحف اليوم بيبقى طويل، مش زي ما انت في الجامعه مثلا ممكن تطلع تجيب حاجه، ممكن مش عارفه ايه. القعده في المتحف بص هو من يعني انا لو انا يرجع بيا الزمن تاني، ولو حد يا جماعه عايز يدعوني ان انا اروح المتحف ارجع ارسم تاني ما عنديش مشكله. انا بحب المتاحف جدا. وحتى كنت لسه في المتحف المصري كنت منزله لكم الستوريات امبارح، لسه موجوده اصلا. في الدعوه بتاعت المتحف، المعرض اللي كان هناك كان فظيع فوق الفظيع. بجد كان حلو قوي قوي فوق ما اي حد ممكن يتخيل. لو حدش لسه شافه انزلوا تابعوني على الانستجرام وعلى الفيسبوك، بنزل كل حاجه ليها علاقه بالمتاحف والتغذيه البصريه طول الوقت. فبجد هتفرق معاكم. انا مش بقول لكم اعملوا فولو عشان انا عايزه تابعوني بقى وكده، هو انا اصلا عشان انا عارفه قيمه التغذيه البصريه دي وبهاتي فيها بقالي 3 سنين. مش كل حاجه بعرف انزلها على الجروب ومش كل حاجه بعرف انزلها في الستوريات، فبعمل ميكس اللي بقدر انزله لان الموضوع بيبقى الصور عددها كتير وكده. فلما بنزل متحف او حاجه بنزل لكم اليوم كامل وبنزل لكم الحاجات اللي انتم ممكن ما تقدروش تنزلوا تجيبوها او ما تقدروش تنزلوا تعملوا مشوار ليها وتروحوا تدخلوها، فتستفادوا والله صدقوا. فانا بحب القعده دي فاستمتعوا بيها، بس هتوفروا كتير جدا في الفلوس في الاكل، لان انتوا هتبقوا مضطرين ان انتوا كل ما بتروحوا المتحف بتروحوا تجيبوا اكل من بره وبتاع، فهتستفادوا جدا لو جبتوا يعني اكل من معاكم وحطيتوه في الشنطه. ومن اهم الحاجات اللي انتوا طول الوقت اصلا لازم تبقى معاكم، سواء بقى في متاحف في اي حته ايا كانوا انتوا رايحين فيها ايا كان امتى او فين، مع ان هي بديهيه بس ناس كتير بتنساها، هي موضوع المناديل والوايبس والحاجات دي كلها. ليه؟ لان احنا في حته مش لازم تبقوا مع زمايلكم، فمش لازم تبقوا مع المجموعه بتاعتكم. الحوادث بقى قد كده، حاجه اتدلقت حاجه وقعت، فلازم تبقوا عاملين حسابكم على الموضوع ده كويس قوي، لان هي بتبقى حوادث كده يعني ما بتعرفوش تتصرفوا فيها. وبجد والله رغم ان الموضوع ممكن يبان تافه، بس الوايبس والمناديل والحاجات الميه والحاجات دي لما بتحطوها في شنطتكم بجد بتفرق وبتريحكم بعد كده في حاجات كتير. في حاجات بتحصل احنا ما بنبقاش عاملين حسابنا، زي دبوس الطرحه اللي انا دايما انا بحط علبه دبابيس في طرحه صغيره كده في الشنطه بتاعتي. ياما الهواء كان شديد مثلا طير الطرحه والدبوس اتفك، هفضل ماشيه من الطرحه مفكوكه بنقذ نفسي على طول. فلا هتفرق معاكم والله العظيم. فالموضوع بسيط، موضوع ما تخافوش منه، مش محتاج كل الذعر اللي انا حاساه، بالعكس هيبقى امتع والله فتره لو انا اقدر انزل متاحف تاني. وانا بحاول والله الفتره دي انزل اصلا متاحف، لان انا وحشني الجو بتاع المتاحف والصحاب والقعده والرسم والحاجات اللي بتطلع مننا. يعني حقيقي لو اقدر انزل كل يوم هنزل كل يوم متاحف. فلا استمتعوا بالفتره دي على قد ما تقدروا. قولوا لي محتاجين ايه تاني في متاحف او في السلسله الجايه ان شاء الله. هينزل النهارده ان شاء الله الفيديو هينزل. مع لسه زي ما قلت لكم مش عارفه ازاي توفروا في المشاريع، ولا اقول لكم الماتيريال اللي انتوا اللي هتستخدموها وتعرفوا تستخدموا الورق نوعه ايه وكل حاجه في متاحف بالظبط، عشان ما تغلطوش غلطاتي وغلطات ناس كتير يعني. وامثله وحاجات كده، فمش عارفه بصراحه انزل اني الاول، فقولي لي في الكومنتات. متنسوش بقى تتابعوني على الانستجرام وعلى الفيسبوك، واشوفكم في فيديوهات جايه كتير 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 ان شاء الله.